ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر. الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الله تبارك وتعالى في مكان اخر. بسم الله الرحمن الرحيم. قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياه الدنيا والآخرة خير وأبقى. صدق الله مولانا العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى الصوم لي وأنا أجزي به. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر. الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر. الله اكبر ولله الحمد. خصوصا على الناس بعد الانبياء بالتحقيق امير المؤمنين ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى اعدل الاصحاب المزي المبرد والمحراب امير المشارق والمغارب امير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القران كامل الحياء والايمان امير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى اسد الله الغالب امير المشارق والمغارب امير المؤمنين علي بن ابي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى ايدي الكريمين الشهيدين المنيرين الزهرين الطاهرين الطاهرين المطهرين ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى امهما سيدة نساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عم الشريفين السعيدين الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى ستة الباقية من العشرة المبشرة وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم احفظ الإسلام والمسلمين. اللهم فتح الإسلام والمسلمين. اللهم شرف الإسلام والمسلمين. اللهم أنت خلقتنا مجانا ورزقتنا مجانا فاغفر لنا مجانا فإنك أنت مالك ولا تاجر. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وأم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.